مستمرين معاكم مشاهدينا الكرام، ونسمع قصيدة المتسابق حسن جباري ليحمل تسلسل 347. السلام عليكم. وعليكم السلام. وعليكم السلام، يا اهلا. دي. تفضل. طيبة القنطرة ايش قد عبرت ناس، مدت روحها لطقها بالفاس، وجو هوس عليها وقال مو خوش، هيك عيون صلفة شالت الناس. ترى الشال تمتون اليوم محسود، الهدم لو شال متنك ترى ينداس، وبردان الطويلة مناطر الليل الضمها من الفشل تستحق تنباس. ترى المطلوب دين براسه غربيل يظل يهتز لحد ما يوقع الراس. القصيدة أم الشهيد الوحيد تخاطب أمير المؤمنين قائلة تقول له أذب راس علي لو شيل تعليك، أذب راس علي لو شيل تعليك، من بكل ركن منك شيب ذبيت، على فطور اللي برجلي شربت تراب منك للمقابر رحت رديت. جماعة وشودرت قرية قرية وشودرت فانوس هنباق، بعد ردت جدامي شلها بالبيت، لو الندري شريكة وياي هالقاع، جا حتى بمشيتك قمت لوليت. يا بعد الما شبع مني دل اللول، ولا طق شي براسه وقمت حنيت، ولا هدلت متونه من الثجيلات، ولا شاور القاع وقال صديت. ما هو بنقاطها فزفزت القاع، النخل شمت ميه وقال غطيت. ما خلاني اقولا ليش فد يوم عفبني وما يحب كلمة توازيت. يا المنزل الليل على المفرعات، يا قمر على الصريفة بكشخة ضويت، يا من تسبق الريح على اللي يحشمون، وانا امك جاي احشم وانت ما جيت. مثل في الشجر خليتني اليوم تدمغني الشمس للقاع طخيت. سلامتكم. احسنت. حسن جباري أعدت للحلقة صحوتها وسكونتها، الله يسلمك استاذ، ومنحتها ألق وبهجة، و يعني كنت متألق إلى غاية كبيرة وإلى أبعد حد. أشكرك أستاذ. يعني ربما أجزم بأنك متكامل، يعني راح يكون إجماع عليك من قبل اللجنة. شهادة منها، وزنا وقافية وأداء وصورا، شهادة ووحدة موضوع. أتمنى لك التوفيق واسمع الإخوان. كنت أكثر من رائع. أشكرك أستاذ، شهادة هاي. يعني ما أعرف أسولف على الصور، أسولف على الإلقاء، على الإحساس هذا الراقي الله اللي عندك. أحيانا إحنا يجينا شاعر عنده موضوع قوي لكن ما يعالجه صح. صح. أنت موضوعك قوي وعالجته أقوى. الله يسلمك. بين هذا المحبة بين الأم والمقارنة بالإمام علي بن أبي طالب، وبين افطور رجلي شربة تراب منك للمقابر رحت رديت. الله يوفقك ان شاء الله. شكرا لك يا حسن. الله يخليك. شلونك حسن؟ الله يخليك استاذ رياض. هاي مو قصيدة، هاي كلها صور. الله يخليك. صورة، هي صورة شعرية جميلة، منين أبدي منين أنتهي، ما خلاني أقول ليش فد يوم عافية ابني. عف ابني وما يحب كلمة توازيت. الله. يعني منزل الليل على المفرعات. اي الله يسلمك. يا قمر على الصريفة بكشخة ضويت. إحساس رائع. الله يخليك استاذ، شهادة. أنا أشكر حضورك، شكرا لك. الله يخليك استاذ. وستاسة يمكن ما راح تحكي أنا بداله. الله يخليك. أنت 10 على 10. الله يخليك. شكرا لك. شكرا لك. شكرا لك. حياك الله استاذ. والله الحمد لله. يقولون مبكي اللجنة. لا ما مبكي، للعلم أنا أصغر شاعر بالسماوة. اي الحمد لله وشكرا، توفق عشان القصيدة. بيها روح، يعني وصلت الحمد لله. راح سمعني. أسمعك. كنت ما تنسى كل يومين وجيت علي، ولو سكنت ببحر وجيت. أخبرك من قطعت وياي وجيت، الشكر للصول جاني تتشبيه. ضال بيك. من اشوفك ابتعد عنك لرد 100 خطمه وجدمي بالاخر، لرد 100 الموت وياي لو يمشي لرد 100 قهر، وبقلبي دور لك مني يا احمد. الله يسعدك. هم قاضي احمد فاخر. الله يسلمك. الله يسلمك.